الأم اتصلت على ابنها في كرموز وقالت له يقتل إخواته الخمسة، وبعد ما يقتل إخواته الخمسة يقتلها هي كمان. السبب والتفاصيل هحكي لك عليها. الأحداث دي بالتفاصيل دي ممكن تكون حصلت قبل كده وممكن تحصل بعد كده لو ما ركزناش في حياتنا ومستقبل أولادنا. الحكاية بكل اختصار إن الأم اكتشفت إن هي عندها مرض السرطان. اتصلت بزوجها اللي مسافر في بلد عربي، ممكن يكون السعودية، الكويت، أي بلد من دول الخليج. قالت له أنا مريضة بالسرطان ومحتاجة إن أنت تصرف على المرض بتاعي وفي نفس الوقت تصرف على أبنائك. رد عليها وقال لها أنا طلقتك ومش ملزم إن أنا أصرف عليكي ولا أصرف على العيال كمان، واتجوزت. مما أدى إن هي اتخذت قرار من أصعب وأظلم القرارات اللي ممكن أم تتخذها، وهي إنها تتفق مع ابنها الكبير إن هو يجي يقتل إخواته الخمسة، وبعد ما قتل إخواته الخمسة قتلها هي كمان باتفاق بينه وبينها. هل الحكاية دي ممكن تصدق ولا ممكن يكون الابن الأكبر ده بيقول